صداقه. اعطنا الصداقة. طبعنيش يا محمد، ما طبعنيش. سيد لاباس به عمي. في هذه ال caméra cachée نصرو راح يتقمص دور واحد مسكين اللي ما عندوش دراهم باش ياكل ويديبلاسي. يا درا واش يصرى اليوم، surtout كي يعرفوا الناس باللي هو لاباس به. اعطنا الصداقة اخونا. صداقه. اعطنا الصداقة. يا حفظك، بارك الله فيك. صاحبي معليش نقول لك حاجة، ما عندكش الحال. قول لي ولا غير قول لي، نحب لي يقولوا لي. شكون عندك صحة الله يبارك، ان شاء الله ما تعرفش تخدم خير. تبارك الله فيك الصداقة، انت شد صحتي من برا، شني من داخل؟ من داخل علاش؟ انا مريض من الداخل. داير 8 عمليات صدقني. وين داير 8 عمليات؟ عملية نوري لك وين، هنايا هنا. هادي غير مع البديه يا خويا العزيز، دوك تشوف الويل وتتشوكا كي يجي امين ال complice. انا واش نقول لك اذا واش خويا نصرو؟ واش صاحبي الامين؟ كيفاش؟ صحة محمد، لاباس؟ bien لاباس؟ لا غير bien. من 8 وانا نضل نحوس عليك يا نصرو. وين؟ نتلاقاو على 9. إيه؟ السيد الشاري راهو يستنى. c'est bon خلاص، درت مع استاذه. هضرت مع استاذه؟ ايه. وسيدي تفاهمنا معاه. شنو السيد؟ شحال طالع؟ كان كاري عبك بشهر الاخر ديالك. انا كنت ولادي قال لي مريض قلبي، مريض قلبو. طلب عليا قال لي صداقه. صداقه؟ شنو صداقه؟ اهدر معاك ماشي معايا، انا ما عرفتش. يا صاحبي تايا قلت لي دوكا صداقه، عطيتك شبت 20000 عطيتها لك، تالي عطيتها لك، قلت لي صداقه عاوني داير 8 عمليات على قلبي. انا قلت لك صداقه واش بك يا خويا؟ حاب تحسب اسنانك في يدك هكا كبير. حول ولا قوة ولا غير الا راك بالله. احشم صاحبي، ولا غير عاد نضربك قسما بالله. احشم. تحقرني سما، تحب تحقرني؟ ما نحقركش، شوف تالي جالسك دير بيهم. ما هدرتش معاك انا، كنت تتبلى فيا. دوكا يقول لك طلبني. وعلاني نكذب انايا، نكذب انا. والله العظيم راح نكسر بيه الفيترينا، والله العظيم. روحك كبير صاحبي، راني نشوفك صاير والله. بصح ما طبعنيش يا محمد، ما طبعنيش، ما طبعنيش. انسان كبير تبعو. لا لا يا ماشي عمي طبعني. شفت الجاس يا اللي رجال يا خويا هذا الحقره. لا انسان مانيش كبير. نحقر فيه عمي، شو جا طلب صدقني ويحقر فيه. لاباس مسكين حياته تكفي. سيد لاباس به عمي، ما فاهم والو، راك تتهم فيا في باطل. يا عمو الحالة راهي كبيرة، رايح تسمع الحكاية. قاعدة قال سيد جايز يهضروا في البرطمات من هنايا، لاباس به يبيع برطمات يا صاحبي. قال لي ما طلبتكش، زاد كذب عليا في وجهي. سيد قال له طلب علي، قال لي ما طلبتلكش. هاك سيد حنوني واش قال لك صاحبي؟ ما طلبتش بصح، ما طلبتش صدقني ما طلبتش. ما تطبعوش هذا ما هو بصحته هذا يا خويا. يا دي هو بصحته هذا ما راح يخدم. يا دي امني ما طلبته، واش بك يا خويا تكذبني؟ دخول الجامع نحلف لك. نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك. صاحبي والله راني احنا نضربوا والله حرام. ريحت لك مقلق، تعطيت لي احلف غطيت لي. قرعك كامل نكسر لك سنانك اللي راه فيه. حول. كبير احشم. تحب تحقرني؟ هات، تحب تضرب اضرب، واش نقول خويا؟ اخلاص. نضربك روحك بصحتك على تطلب. ما طلبتكش يا خونا، سبحان الله ما طلبتكش. بركة صاحبي ما تعيبي، تكذب صاحبي normal. انا دراهم يروحوا يا خونا، انا عندي دراهم ما عنديش. عيب عليك. نوضني امين خلينا نروح، صدقني غير الله يهديه، نوضني خلينا نروح. صدقني انا فاني، انا جب انا عم بالكم تقصروا معايا كي تا كي هو، انا نروح. يا امين غير ديه وهرب، راهو تقلق السيد. واسمك او عيط لك سيد خالد. تا خالد لاباس صاحبي. خويا خالد، انا انت تهمتني باللي طلبتك، اقسم بالله العظيم يا خالد غير شاركت في caméra cachée. هاي الكاميرا. ما تزعفش خونا، هادي غير كاميرا خفيه. قول لهم الله يهديكم، خلونا من هادو تاع ال déguisé هذه، والله ما حاجة عيانه grave والله العظيم. نقول لكم نتلاقاو غدوه مع victime جديد. سلام.